حكايتنا اليوم عن فنانة من الزمن الجميل جسدت شخصية الفتاة النوبية في فيلم الحقيقة العارية. هناك فنانين كتير قوي شاركوا في بطولات عشرات الأفلام، ومع ذلك محدش بيعرفهم أو يذكرهم. وبرضك في فنانين أدوا مشاهد معدودة وما كانوش أبطال ولا نجوم في يوم من الأيام، مع ذلك هما ما بيغيبوش عن الذاكرة لحظة واحدة. من هؤلاء الفنانين الذين لا يغيبون عن الذاكرة الفنانة فريدة فهيم. هي الفنانة أو الفتاة السمراء الجميلة اللي دخلت القلوب بمجرد ظهورها على الشاشة لما جسدت شخصية الفتاة النوبية اللي فتنت رمسيس النشاتكي، اللي عمل دوره الفنان عبد المنعم إبراهيم، وكان بيطلع عليها نفرتيتي في فيلم الحقيقة العارية اللي قامت بطولته ماجدة وإيهاب نافع وأخرجه عاطف سالم، وعرض في سنة 1963. فريدة فهيم كانت في تلك الفترة عندها 21 سنة، وكانت تترأس فريق التمثيل بمدرستها وهي في الإعدادية والثانوية. كمان كانت بطلة فريق التمثيل بجامعة القاهرة، وقدمت العديد من المسرحيات على مسرح الجامعة، حيث كانت تدرس الطب بجامعة القاهرة. حصلت أيضا على البكالوريوس في نفس العام اللي جسدت فيه فيلم الحقيقة العارية. وكانت أثناء الفيلم معاها أدوات الطب والإسعاف لأي فرد من طاقم الفيلم. وقتها قال المخرج أحمد ضياء الدين اللي اختارها في فيلم دعني والدموع في دور مهم جدا، واللي قام بطولته أحمد مظهر رضي في لطفي، انقطعت أخبارها بعد كده ومحدش يعرف عنها حاجة ولا معلومات ولا أي موقع. وكانت تمثل تمارس التمثيل بجنبه الطب. دي كانت حكايتنا البسيطة جدا على الفنانة من الزمن الجميل أو الطبيبة فريدة فهيم. إن عجبكم الفيديو نعمل شير ولايك، وانتظرونا في حلقات أخرى عن الفنانين.